هي التاتا اللي عملت لنا طعمة بتجنن. Grazie. Grazie per avermi scelto. تعالوا كلكم لعندها يا grazie. Ciao. سلام من صفحة سافر مع بيرو. اليوم نحن بإيطاليا، بباري، بشارع كله بس ستات إيطاليات عم بيعملوا معكرونة. تفرجوا على المناظر معكم. هون أشهر ست معروفة بكل إيطاليا. شوفوا بتعمل هون المعكرونة على إيدها، بتقدر تشتريها أنت من هونيك كمان. Okay. اشترينا من عند الستات لحتى ناخذهم معنا على المانيا. شوفوا الكبار، واسمهم هيك انه اسمهم هن مثل الدينين الكبار، انه شكلهم مثل الدان. وهلا فوتونا لعندهم على البيت لحتى يطبخوا لنا هون المعكرونة من تحت ايدهم. وهلا الست الايطالية طبخت لنا، جابت لنا اياه، اكلت نصه بس هلا لحتى تذكرت تصور. طعمة بتجنن، مستحيل شغل ايد غير شكل. كأنه ماما طابخته. So هي التاتا اللي عملت لنا طعمة بتجنن. Grazie. Grazie per avermi scelto. تعالوا كلكم لعندها يا grazie. Ciao.